عبد الواجد من فرقة محمود سامي البارودي. قال الشاعر بشار بن برد هذه الأبيات: يا قوم أذني لبعض الحي عاشقة، يا قوم أذني لبعض الحي عاشقة، والأذن تعشق قبل العين أحيانا. قالوا بمن لا ترى تهدي، فقلت لهم الأذن كالعين توفي القلب ما كان. سميع الله شايان من فرقة كعب بن زهير: أغر عليه للنبوة خاتم، أغر عليه للنبوة خاتم، من الله مشهود يلوح ويشهد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه، إذا قال في الخمس المؤذن أشهد. وشق له من اسمه ليعزه، وشق له من اسمه ليعزه، فذو العرش محمود وهذا محمد. قال الشاعرة خنساء رضي الله عنها هذه الأبيات: دفعت بك الخطوب وأنت حي، دفعت بك الخطوب وأنت حي، فمن ذا يدفع الخطب الجليلا، إذا قبح البكاء على قتيل، إذا قبح البكاء على قتيل، رأيت بكاءك الحسن الجميلا. تقي أحمد من فرقة كعب بن زهير. قال الشاعر الحافظ إبراهيم هذه الأبيات: أنا البحر في أحشائه الدر كامن، أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سألوا الغواص عن صدفاتي، فيا ويحكم أبلى وتبلى محاسني، فيا ويحكم أبلى وتبلى محاسني، ومنكم وإن عز الدواء أساتي. اسمي عبد الواجد من فرقة محمود سامي البارودي. قال الشاعر هذه الأبيات: تلفت نحو الحي بالياء. قال بشار بن برد هذه الأبيات: يزهدني في حب عبدة معشر، يزهدني في حب عبدة معشر، قلوبهم فيها مخالفة قلبي، فقلت دعوا قلبي ما اختار وارتضى، فبالعين لا بالقلب يبصر ذو الحب، فبالقلب لا بالعين يبصر ذو الحب. اسمي محمد حارس خان من فرقة كعب بن زهير. بيد العفاف أصون عز حجابي، بيد العفاف أصون عز حجابي، وبعصمتي أسمو على أترابي، وبفكرة وقادة وقريحة، وبفكرة وقادة وقريحة، نقادة قد كملت آدابي. أسجد كمال من فرقة محمود سامي البارودي. يسوسون أحلاما بعيدا أناتها، يسوسون أحلاما بعيدا أناتها، وإن غضبوا جاء الحفيظة والجد. أسجد كمال من فرقة محمود سامي. سميع الله شايان من فرقة كعب بن زهير: دها الجزيرة أمر لا عزاء له،
دهل جزيرة أمر لا عزاء له هوى له أحد وانهد سهلان فاسأل بلنسية ما شأن مرسية فاسأل بلنسية ما شأن مرسية وأين شاطبة أم أين جيان وأين قرطبة دار العلوم فكم وأين قرطبة دار العلوم فكم من عالم قد سما فيها له شأن. محمد گلزار من فرقة محمود سامي البارودي. نال الصبا بعد المشيب وقد جرى نال الصبا بعد المشيب وقد جرى ماء الشبيبة في منابت عوده. محمد گلزار. تقي أحمد من فرقة كعب بن زهير. قال الشاعر الفرزدق هذه الأبيات: هذا الذي تعرف البطحاء وتأته هذا الذي تعرف البطحاء وتأته فالبيت يعرفه والحل والحرم. هذا ابن خير عباد الله كلهم هذا ابن خير عباد الله كلهم هذا النقي التقي الطاهر العلم. قال الشاعر الجاهلي هذه الأبيات: من تكن الحضارة أعجبته فأي رجال بادية ترانا ومن ربط الجحاش فإن فينا قنا سلبا وأفراسا حسانا. سمع الله شايان من فرقة كعب بن زهير. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكسر عليه التأسفا ففي الناس أبدال وفي الترك راحة وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا فما كل من تهواه يهواك قلبه ولا كل من صافيته لك قد صفا. يوسف حسن من فرقة محمود بارود السامي. اصبر بكل مصيبة وتجلد واعلم بأن المرء غير مخلد وإذا ذكرت مصيبة تصلو بها فاذكر مصابك بالنبي محمد. حارس خان من فرقة كعب بن زهير. دع الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء. قال الفرزدق هذه الأبيات: أحلامنا تزن الجبال رزانة وتخالنا جنا إذا ما نجهل فادفع بكفك إن أردت بناءنا فهلان ذو الهضبات هل يتحلحل. اسمي محمد فرحان من فرقة كعب بن زهير. قال الشاعر هذه الأبيات: لا يمتطي المجد من لم يركب الخطر
لا يمتطي المجد من لم يركب الخطر ولا ينال العلا من قدم الحذر ومن أراد العلا عفوا بلا تعب ومن أراد العلا عفوا بلا تعب قضى ولم يقض من إدراكها وطرا. أسجد كمال من فرقة محمود سامي البارودي. إذا المرء لم يحتل وقد جد جده أضاع وقاسى أمره وهو مدبر ولكن أخو الحزم الذي ليس نازلا به الخطب إلا وهو للقصد مبصر. قال الشاعر تقي أحمد من فرقة كعب بن زهير. قال الشاعر الحافظ إبراهيم هذه الأبيات: رجعت لنفسي فاتهمت حصاتي، رجعت لنفسي فاتهمت حصاتي، وناديت قومي فاحتسبت حياتي، رموني بعقم في الشباب وليتني، رموني بعقم في الشباب وليتني، عقمت فلم أجزع لقول عداتي. محمد انتخاب من فرقة محمود سامي الباردي. يا لهف نفسي على الشباب ولم، يا لهف نفسي على الشباب ولم أفقد به إذ فقدته أمما، إذ أصحب الريط والمروط إلى، إذ أصحب الريط والمروط إلى أدنى تجاري وانفض اللمما. اسمي تابش حسن من فرقة كعب بن زهير. قال أبو نواس هذه الأبيات: الرزق والحرمان مجراهما، الرزق والحرمان مجراهما بما قضى الله وما قدر، فاصبر إذا الدهر نبى نبوة، فاصبر إذا الدهر نبى نبوة، فجنة الحازم أن يصبر. يوسف حسن من حزب محمود سامي البارودي. أخلق بذي الصبر أن يحظى بحاجته، أخلق بذي الصبر أن يحظى بحاجته، ومدمن القرع للأبواب أن يلجا، قدر لرجلك قبل الخطو موضعها، قدر لرجلك قبل الخطو موضعها، فمن على زلقا عن غرضة زلجا. تقي أحمد من فرقة كعب بن زهير. قال الإمام الشافعي هذه الأبيات: أخي لن تنال العلم إلا بستة، أخي لن تنال العلم إلا بستة، سأنبئك عن تفصيلها ببياني، زكاء وحرص واجتهاد وبلغة، زكاء وحرص واجتهاد وبلغة، وصحبة أستاذ وطول زمان. اسمي محمد فيضان من فرقة حسان بن ثابت. إذا رأيت نيوب الليث بارزة، إذا رأيت نيوب الليث بارزة فلا تظنن أن إذا رأيت نيوب الليث بارزة فلا تظنن أن الليث يبتسم، ومرهف سرت بين الجحفلين به، ومرهف سرت بين الجحفلين به، حتى ضربت وموج الموت يلتطم، الخيل والليل والبيداء تعرفني، الخيل والليل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم، والسيف والرمح والقرطاس والقلم. مرزا ريحان من فرقة محمد بن سعيد البوصيري. محمد خاتم الرسل الذي خضعت، محمد خاتم الرسل الذي خضعت له البرية من عرب ومن عجم،
سمير وحي ومجنى حكمة وندى سمير وحي ومجنى حكمة وندى سماحة وقراء عاف وري ضمي محمد مهتاب من فرقة حسان بن ثابت يهون بالرأي ما يجري القضاء من دبر العيش بالآراء دام له من دبر العيش بالآراء دام له صفوا وجاء إليه الخطب معتذرا اسمي محمد بن يوسف من فرقة محمد بن سعيد البوصيري. أنا البحر في أحشائه الدر كامن أنا البحر في أحشائه الدر كامن فهل سألوا الغواص عن صدفاتي فيا ويحكم أبلى وتبلى محاسني فيا ويحكم أبلى وتبلى محاسني ومنكم وإن عز الدواء أساتي. يخاطبني اسمي محمد فيضان من فرقة حسان بن ثابت. يخاطبني السفيه بكل قبح يخاطبني السفيه بكل قبح فأكره أن أكون له مجيبا فأكره أن أكون له مجيبا. عبد الصمد من فرقة محمد بن سعيد البوصيري. الجد في الجد والحرمان في الكسل الجد فأكره أن أكون له مجيبا بيد العفاف أصون عز حجابي بيد العفاف أصون عز حجابي وبعشمتي أسمو على أترابي وبفكرة وقادة وقريحة نقادة قد كملت آدابي. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي نسيم أخضر من فرقة حسان بن ثابت. قال أحمد شوقي: بمدح المصطفى تحيا القلوب بمدح المصطفى تحيا القلوب. قال عمرو بن قمية: يا لهف نفسي على الشباب ولم أفقد به إذ فقدته أمما إذ أصحب الريت والمروت إلى أدنى تجاري وأنفض اللمما. بالألف. عبد الصمد من فرقة محمد بن سعيد البوصيري. إذا أنا لم أعطي المكارم حقها إذا أنا لم أعطي المكارم حقها فلا عزني خال ولا ضمني أبو ومن تكن العلياء همة نفسه فكل الذي يلقاه فيها محبب. نسيم أخضر من فرقة حسان بن ثابت. قال أحمد شوقي: بمدح المصطفى تحيا القلوب بمدح المصطفى تحيا القلوب تغتفر الخطايا والذنوب وأرجو أن أعيش به سعيدا وألقاه وليس علي يهوب. مرزا ريحان من فرقة محمد بن سعيد البوصيري. يقول كعب بن زهير: بانت سعاد فقلبي اليوم متبول بانت سعاد فقلبي اليوم متبول متيم إثرها لم يفد مكبول وما سعاد غداة البين إذ رحلوا إلا أغن غزيز الطرف مكحول. حارس من فرقة حسان بن ثابت. لنا الدنيا ومن أضحى عليها ونبتش حين نبتش قادرين إذا بلغ الفطام لنا صبي تخر له الجبابر ساجدين.
محمد سهيل من فرقة محمد بن سعيد البوصيري. إذا المرء لم يدنس من اللؤم عرزه، إذا المرء لم يدنس من اللؤم عرزه، فكل رداء يرتديه جميل. وإن هو لم يحمل على النفس زيمها، وإن هو لم يحمل على النفس زيمها، فليس إلى حسن الثناء سبيل. شيخ عبد الله من فرقة حسان بن ثابت رضي الله عنه قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: ليس الجمال بأثواب تزيننا، ليس الجمال بأثواب تزيننا، إن الجمال جمال العلم والأدب، وليس اليتيم الذي مات والده، وليس اليتيم الذي مات والده، إن اليتيم يتيم العلم والأدب. اسمي محمد بن يوسف من فرقة محمد بن سعيد البوصيري. بمن يثق الإنسان فيما ينوبه، بمن يثق الإنسان فيما ينوبه، ومن أين للحر الكريم صحاب، وقد صار هذا الناس إلا أقلهم، وقد صار هذا الناس إلا أقلهم، ذهابا على أجسادهن ثياب. محمد مهتاب من فرقة حسان بن ثابت. بقدر الكد تكتسب المعالي، بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي، ومن طلب العلا من غير كد، ومن طلب العلا من غير كد، أضاع العمر في طلب المحال. محمد سهيل من فرقة محمد بن سعيد البوصيري. يا صاحب الدنيا المحب لها، للمرء فيه منتهى حاجاته، للمرء فيه منتهى حاجاته، وإذا دعاك الله صاح فواته، وإذا دعاك الله صاح فواته، وتمتعا قبل فواتي. نسيم أخضر من فرقة حسان بن ثابت. تنقل في خلقي سؤدد، تنقل في خلقي سؤدد، سماحا مرجى وبأسا مهيبا، سماحا مرجى وبأسا مهيبا. مرزا ريحان من فرقة محمد بن سعيد البوصيري. أنبئت أن رسول الله أوعدني، أنبئت أن رسول الله أوعدني، والعفو عند رسول الله مأمول. مهلا هداك الذي أعطاك نافلة، مهلا هداك الذي أعطاك نافلة، القرآن فيها مواعيظ وتفصيل. عبد الرحمن من فرقة حسان بن ثابت رضي الله عنه. لقد زادني حبا لنفسي أنني، لقد زادني حبا لنفسي أنني شقي إلى كل غير طائل، لا شقي إلى كل غير طائل، ولا ترى شقيا إلا بهم إلا كريم الشمائل. اسمي محمد بن يوسف من فرقة محمد بن سعيد البوصيري. لو كان هذا العلم يحصل بالمنى، لو كان هذا العلم يحصل بالمنى، ما كان يبقى في البرية جاهل. اجهد ولا تكسل ولا تك غافلا، اجهد ولا تكسل ولا تك غافلا.
فندامة العقبى لمن يتكاسل. شيخ عبد الله من فرقة حسان بن ثابت: ليس الجمال بمئزر، ليس الجمال بمئزر وإن رديت بردا، إن الجمال معادن، إن الجمال معادن ومناقب أورثن مجدا. بدر الدجى من فرقة محمد بن سعيد البوصيري: قال كعب بن زحير في مدح النبي ومدح الصحابة: إن الرسول لنور يستضاء به، إن الرسول لنور يستضاء به، مهند من سيوف الله مسلول، في فتية من قريش قال قائلهم، في فتية من قريش قال قائلهم، ببطن مكة لما أسلموا زالوا فما زال أنكاس ولا كشف، زالوا فما زال أنكاس ولا كشف، عند اللقاء ولا ميل معازيل. اسمي محمد عاصم واسم فرقتي أحمد شوقي. أغر عليه للنبوة خاتم، أغر عليه للنبوة خاتم، من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه، إذا قال في الخمس المؤذن أشهد. اسمي محمد امتياز من فرقة كعب بن مالك. دع الأيام تفعل ما تشاء، دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء. اسمي سعد هارون واسم فرقتي أحمد شوقي. قال الشاعر قترج بن فجاع: أقول لها وقد طارت شعاعا، أقول لها وقد طارت شعاعا، من الأبطال ويحك لن تراعي، فإنك لو سألت بقاء يوم، فإنك لو سألت بقاء يوم، على الأجل الذي لك لن تطاعي. اسمي دانش من فرقة كعب بن مالك. العلم مغرس كل فخر فافتخر، واحذر يفوتك فخر ذاك المغرس، واعلم بأن العلم ليس يناله من همه في مطعم أو ملبس. اسمي سعد هارون واسم فرقتي أحمد شوقي. قال الشاعر قترج بن فجاع: سبيل الموت غاية كل حي، سبيل الموت غاية كل حي، فداعيه لأهل الأرض داعي، وما للمرء خير في حياة، وما للمرء خير في حياة، إذا ما عد من سقط المتاع. اسمي محمد امتياز من فرقة كعب بن مالك. قال المتنبي: عذل الأباذل حول قلب التائه، عذل الأباذل حول قلب التائه، وهوى الأحبة منه في سودائه. عذل الأباذل حول قلب التائه، وهوى الأحبة منه في سودائه. يشكو الملام إلى اللبائم حره، يشكو الملام إلى اللبائم حره،
ويصد حين يلمن في برحائه بالهاء. اسمي محمد كامران واسم الفرقة أحمد شوقي. هما خطتا إما إصار ومنة، هما خطتا إما إصار ومنة، وإما دم والقتل بالحر أجدر، وأخرى أساد النفس عنها وإنها لمورد حزم إن فعلت ومصدر. اسمي محمد فائز واسم فرقتي كعب بن مالك. رأيت الدهر مختلفا يدور، رأيت الدهر مختلفا يدور، رأيت الدهر مختلفا يدور، رأيت الدهر مختلفا يدور، فلا حزن يدوم ولا سرور، وقد بنت الملوك به قصورا، وقد بنت الملوك به قصورا، فلم تبق الملوك ولا القصور. اسمي محمد إبراهيم واسم فرقتي أحمد شوقي. رضينا قسمة الجبار فينا، رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللجهال مال، فإن المال يفنى عن قريب، فإن المال يفنى عن قريب، وإن العلم باق لا يزال. محمد شهباز من فرقة كعب بن مالك. لو كنت من مازن لم تستبح إبلي، لو كنت من مازن لم تستبح إبلي، بنو اللقيطة من ذهل بن شيبان، إذا لقام بنصري معشر خشن، إذا لقام بنصري معشر خشن، عند الحفيظة إن ذو لوثة لانا، قوم إذا الشر أبدى ناجزيه لهم، قوم إذا الشر أبدى ناجزيه لهم، طاروا إليه زرافات وبهتانا. اسمي محمد عاصم واسم فرقتي أحمد شوقي. نزل المشيب فأين تذهب بعده، نزل المشيب فأين ألا ليت شعري هل يرى الناس ما أرى، ألا ليت شعري هل يرى الناس ما أرى، من الأمر أو يبدو لهم ما بدا لي، بدا لي أن الله حق فزادني، بدا لي أن الله حق فزادني، إلى الحق تقوى الله ما كان باديا. اسمي محمد امتياز من فرقة كعب بن مالك. قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: يريد المرء أن يعطى مناه، يريد المرء أن يعطى مناه، ويأبى الله إلا ما أراد، يقول المرء فائدتي ومالي، يقول المرء فائدتي ومالي، وتقوى الله أفضل ما استفاد. بالدال. اسمي محمد عاصم واسم فرقتي أحمد شوقي. قال الإمام الشافعي رحمه الله هذه الأبيات: دع الأيام تفعل ما تشاء، دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي،
ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء. محمد شهباز من فرقة كعب بن مالك. ألمت فحيت ثم قامت فودعت، ألمت فحيت ثم قامت فودعت، فلما تولت كادت النفس تزهق. محمد سرتاج من فرقة أحمد الشوقي. قوم إذا استخصموا كانوا فراعنة، قوم إذا استخصموا كانوا فراعنة، وإن دعوا جاءت الأيام آمينا. اسمي محمد امتياز من فرقة كعب بن مالك. قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: الناس بالناس ما دام الحياة بهم، الناس بالناس ما دام الحياة بهم، الناس بالناس ما دام الحياة بهم، الناس بالناس ما دام الحياة بهم. اسمي محمد إبراهيم واسم فرقة أحمد الشوقي. نفى النوم عن عينيه نفس أبية، نفى النوم عن عينيه نفس أبية، لها بين أطراف الأسنة مطلب، همامة نفس أصغرت كل مأرب، همامة نفس أصغرت كل مأرب، فكلفت الأيام ما ليس يوهب. شهباز من فرقة كعب بن مالك. بلغ العلا بكماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اسمي سعد هارون واسم فرقتي أحمد شوقي. قال الشاعر الفرزدق في مدح سيدنا علي بن الحسين: هذا الذي تعرف البطحاء وطأته، هذا الذي تعرف البطحاء وطأته، والبيت يعرفه والحل والحرم، هذا ابن خير عباد الله كلهم، هذا ابن خير عباد الله كلهم، هذا النقي التقي الطاهر العلم. محمد شهباز من فرقة كعب بن مالك. ما قال لا قط إلا في تشهده، ما قال لا قط إلا في تشهده، لولا التشهد كانت لاؤه نعم. اسمي عباد الرب واسم فرقتي أحمد الشوقي. ما في المقام لذي عقل وذي أدب، ما في المقام لذي عقل وذي أدب، من راحة فدع الأوطان واغتربي. اسمي محمد امتياز من فرقة كعب بن مالك. قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: بقدر الكد تكتسب المعالي، بقدر الكد تكتسب المعالي، من طلب العلا سهر الليالي، من رام العلا من غير كد، من رام العلا من غير كد، أضاع العمر في طلب المحال.